النهارده مقارنه ما بين الطعميه المصريه بتاعت بسمه والجرين برجر بتاعت جورميه. السلام عليكم، ازيكم؟ كلنا يا اما بنجيب الطعميه من محلات الفول والطعميه او بنجيب عجينه ونعملها في البيت، بس في اوبشن ثالث موجود في السوبر ماركت. طعميه مجمده ممكن تعملها في اقل من دقيقتين، مش هتشغل بالك انك تنزل تشتري طعميه او انك تقف في الطابور بتاع الفول والطعميه. هتطلعها من الفريزر وتسويها في اقل من 3 دقائق هيبقى عندك طعميه جاهزه. بما اننا داخلين على رمضان وفول وطعميه والسحور المصري الجميل ده، فعشان كده انا رحت السوبر ماركت وجبت ارخص نوع طعميه مجمده في السوبر ماركت، هو بسمه ب 20 جنيه. لقيت بقى ايه؟ لقيت العملاق، الحاجه اللي بتقف قدامها وتفقد النطق وعلبه طعميه من جورميه او جرين برجر او سميها زي ما تسميها. العلبه دي ب 70 جنيه. انت متخيل؟ دي ب 20 جنيه ودي ب 70 جنيه. هل هنلاقي فرق؟ لان الاثنين تقريبا يعني في حدود ال 500 جرام، ولا هي طعميه يا جماعه ما فيهاش اعجاز يعني؟ خلينا نشوف كده ايه الفروقات اللي ما بينهم، بس خلينا نعمل لايك كده بقى ايه بمناسبه شهر رمضان. في طعميه بسمه، في منها المصري العادي وفي منها السوري. كيس طعميه جوه طبق فل، ايه هي بالمنظر ده. جورميه دي زي ما قلت لكم 500 جرام ب 70 جنيه، 14 قطعه. بيقول لك هتقليها في 4 دقائق. ده شكل الطعميه كده من جوه. التغليف بصراحه هيروح للارخص اللي هي ب 20 جنيه، لان هو مهتم بيه، يعني كيس جوه كيس جوه علبه. ده حاططها لك كده بس. دول كده الاثنين مقارنه ببعض. دي بتاعت بسمه، بصوا صغننه ازاي، ودي بتاعت جورميه. بعيدا عن الفرق اللي في الحجم، لان احنا بنوزن يعني دي 400 ودي 500. في هنا سمسم، مفيش اي اختلاف تاني بصراحه شايفه مجرد النظر كده. ب 70 جنيه 14 قطعه، يعني القطعه بكام؟ يعني الواحده ب 5 جنيه. دول بقى بسمه، دول تقريبا 20 قطعه 22 قطعه، يعني الواحده دي تقريبا بجنيه. بالنسبه لبسمه انا حاسس ان هي قريبه من سعر السوق العادي. فيلا على الزيت. عملت 2 في الاير فراير وعملت 2 في الزيت. الاثنين اللي في الزيت خلصوا تقريبا، هو مكتوب 4 دقايق على الكيس بس هم خلصوا تقريبا في 3 دقايق. دي جورميه هي خلصت الاول، خلصت تقريبا في دقيقتين ونص. بس تمسم عليها من فوق، هي اتحمشت كده سنه بسيطه بس شكلها حلو. دي بسمه، نشوف بسمه كده من جوه. لونها اخضر غامق شويه من جوه. دي جورميه لونها افتح شويه من بسمه، بس بصراحه ريحتها احلى. دي بسمه الاول، بسم الله. حلوه مقرمشه يعني، مش وحشه. لو انت عاوز تجيبها كحاجه سريعه كده في السحور ممكن تجيبها، خصوصا كمان زي ما قلت لك الواحده تقريبا بجنيه، سعرها مش بعيد قوي عن السوق. دي جورميه. مش عارف ليه حاسس ان بسمه احلى. طعم الخضره في بسمه باين اكتر. هنا معرفش ليه حاسس ان الطعم مش باين قوي. كمان حاسس ان بتاع الجورميه يعني دلعه كده سنه بسيطه. ده بالنسبه للزيت. خلينا نشوف برضو بتاع الاير فراير. حطيت الطعميه على برنامج البطاطس لمده 20 دقيقه، بعد 10 دقائق قلبت الطعميه الناحيه الثانيه. طبعا الاثنين مدهونين زيت من فوق. طعميه بسمه استوت 3 دقائق قبل جورميه، نزلت شويه زيت، وده معناه ان هي كانت مقليه او نص مقليه قبل كده، فما يختلفش كتير عن طعميه الزيت. بتاعه الجورميه بقى كانت بتعاني جوه الاير فراير، نشفت، اتشققت من النص، حرقت كده او احمشت من الجناب، لكن من جوه لسه لونها اخضر. دي بسمه الاول من جوه، والله مستويه كويس مش وحشه. جورميه من جوه مش واثق فيها بس شكلها مستوي برضه. عارف عشان هي نص مقليه قبل كده فبتحس برضه بطعم الزيت فيها، طعمها مش غريب على الطعميه بتاعت الزيت. دي بقى جورميه، نشفت كلبشت في بعضها، بتحس انك بتاكل عجينه، ممكن تكون لسه كمان حتى ما استوتش من جوه مع انها اتحرقت من بره. فبسمه تقريبا ظبطت في اير فراير عشان كانت نص مقليه، لكن جورميه ممكن تكون اتبططت بس واتحطت في العلبه. موضوع السمسم اللي في جورميه طبعا هيغليه، لان كيلو السمسم تقريبا دلوقتي معدي كتير يعني. جورميه ما كنتش متوقع بصراحه ان انا اشوف حاجه واو، لان طعمها ما فيهاش حاجه يا معلم، شويه فول على شويه خضره، حاجات بسيطه كده بتضربهم تطلع لك طعميه. بس ليه جورميه ب 70 جنيه؟ بس ما بتديك جوده ممتازه جدا مقابل ان الواحده بجنيه تقريبا. ما عليكم حركات انتوا بتوع ايجيبت. بس انتوا طيبين تاني بمناسبه شهر رمضان. ما تنساش لو الفيديو عجبك تعمل لايك للفيديو، ولو حبيت تشتري حاجه من على نون دخل البرومو كودز دي تاخد خصم وتوصيل مجاني لحد باب بيتك. شكرا جدا ليكم، سلام.